القضية التي أشعلت عواطف وضمائر العالم لعقود عديدة، إنها قضية لم تقتصر على الحدود الجغرافية للأرض المقدسة، بل أصبحت رمزاً عالمياً للعدالة وحقوق الإنسان. قضية الشعب الفلسطيني تحمل في طياتها قصصاً مؤلمة لشعب أرجحت بين الأمل واليأس، بين النضال من أجل الاستقلال والحرية وبين التحديات السياسية والاقتصادية التي تعصف بحياتهم اليومية. لماذا لا تتحقق العدالة للفلسطينيين رغم مرور عقود من الصراع؟ لماذا تعجز الأمم المتحدة عن فرض العقوبات على إسرائيل عند ارتكابها انتهاكات؟ هل يمكن للمجتمع الدولي تفسير عدم التدخل الفعال في حماية الفلسطينيين بأنه التخاذل في وجه أو في واجبه تجاه حقوق الإنسان؟ لماذا يستمر العالم في إغلاق عيونه أمام انتهاكات حقوق الإنسان الواضحة التي ترتكب بحق الفلسطينيين؟ ولماذا لا يعطى الشعب الفلسطيني نفس الاهتمام والتضامن الدولي الذي يتلقاه أو تتلقاه الشعوب الأخرى في مواجهة الظلم والاحتلال؟ هل يمكن أن يكون الصمت الدولي تجاه معاناة الفلسطينيين تحقيراً لقيم العدالة وحقوق الإنسان التي يجب أن يتمسك بها المجتمع الدولي؟ لماذا يتم الضغط على الفلسطينيين لتحقيق السلام والانخراط في مفاوضات دون وضع الضغط نفسه على إسرائيل؟ هل من المعقول أن يستمر عجز القانون الدولي في وقف انتهاكات حقوق الإنسان في فلسطين؟ كيف يمكن أن نبرر عدم تنفيذ القرارات الدولية التي تدين انتهاكات إسرائيل واستيطانها الغير شرعي؟ متى سينصف الشعب الفلسطيني؟ هذه الأسئلة تعكس واحدة من أكبر القضايا الإنسانية والسياسية في العالم والتي تستحق الاهتمام والتفكير العام. أحبائي، تعتبر قضية الشعب الفلسطيني واحدة من أطول الصراعات وأعقدها في التاريخ الحديث. يتعامل الفلسطينيون منذ عقود مع التهميش والاحتلال والبحث عن العدالة والحقوق المشروعة التي فقدوها. إذا حللنا بعمق القضية الفلسطينية سنجد أن هناك ازدواجية معايير واضحة في التعامل مع هذه القضية المعقدة. في عصرنا الحالي تنطوي السياسات الدولية على معايير تطبق بطرق مختلفة تماما على الأطراف المتصارعة في هذا الصراع. فبينما تطلب المجتمعات الدولية من دول عدة أن تلتزم بمعايير حقوق الإنسان والسلام العالمي، يبدو أن هذه المعايير لا تنطبق بنفس القوة على إسرائيل. هذه الازدواجية تثير التساؤلات حول مدى تنفيذ القوانين الدولية والمعاهدات بشكل عادل ومنصف. عندما نلقي نظرة على التاريخ نجد أن ازدواجية المعايير في التعامل مع القضية الفلسطينية ليست مجرد سمة تسيطر على الأحداث، بل هي لغة تتحدثها السياسة العالمية. إذا كانت العدالة والمساواة هما قوام الأمم المتحدة، فلماذا نرى تفاوتاً واضحاً في التعامل؟ هل هناك قاعدة مزدوجة تطبق على الأمم؟ أحبائي، إن ازدواجية المعايير في التعامل مع القضية الفلسطينية هي ظاهرة غير مقبولة ومثيرة للجدل. ففي عالم يزعم أنه ينبغي أن يسود فيه المساواة والعدالة، نجد أن الفلسطينيين يواجهون معايير مختلفة عن باقي العالم. عندما تنتهك إسرائيل حقوق الإنسان أو تستولي على الأراضي الفلسطينية، يبدو أن الموقف الدولي يتجاهل هذه الانتهاكات بشكل مخجل. ولكن إذا قامت دولة أخرى بأي عمل يمكن أن ينظر إليه على أنه انتهاك، يرتفع صوت الاستنكار والتدخل الدولي. هذا نوع من الازدواجية في المعايير يجعلنا نتساءل: هل للشعب الفلسطيني نفس الحقوق والكرامة التي يتمتع بها البشر
في أماكن أخرى؟ أحبائي، الكل يستطيع أن يلاحظ التناقض البارز في تفاعل المحكمة الجنائية الدولية ومدعيها العام السيد كريم خان مع الأحداث الدولية. عندما اندلعت الأزمة في أوكرانيا وشن الرئيس فلاديمير بوتين عمليته العسكرية هناك، تسارعت المحكمة الجنائية لتوجيه مذكرة توقيف بحقه. لكن هنا يطرح التساؤل: لماذا نجد نفس الاهتمام والاستجابة السريعة من قبل هذه المحكمة عندما يتعلق الأمر بأحداث أوكرانيا، بينما لا نجد نفس الموقف عند التعامل مع القضية الفلسطينية؟ هل هناك ازدواجية في تطبيق المعايير الدولية؟ ولماذا يبدو أن العدالة تختلف باختلاف الملفات؟ من بين أصوات الصراخ والألم تحكي القضية الفلسطينية قصة صمود وتحدي لم تشهد مثيلا في تاريخ الصراعات الدولية. إنها قصة تضافر فيها الأمل والصمود مع المعاناة والانتهاكات. إن القضية الفلسطينية ليست مجرد صراع إقليمي، بل هي معركة عالمية للعدالة وحقوق الإنسان. إنها قصة شعب يستحق الحرية والكرامة، والعالم بأسره ينبغي أن يستمع إلى هذه الصرخة وأن يتحد من أجل إيجاد حل عادل لهذه القضية المستعصية. القضية الفلسطينية ليست مجرد تاريخ وأحداث، بل هي قصة إصرار وأمل، واحدة من أكثر الصراعات إثارة وتعقيدا في العالم اليوم. يمتزج فيها تاريخ قديم وحاضر معقد، ويتلاقى فيها القانون الدولي والحقوق الإنسانية مع السياسة الإقليمية والدولية. طابا مساء.